الجريمة اللي وقعت في الصخيرات وقعت في البيت، الشخص هو والسيدة اللي معاه وقع الشجار بيناتهم. غادي ناخذ تصريح ديال احد الساكنة اللي غادي يعطينا تفاصيل دقيقة عن ما حدث في جريمة الصخيرات. معايا ناس من الساكنه، مواطن من الساكنة اللي غادي يعاودوا لينا شنو وقع في الجريمه. اجي اخويا حدايا، أجي مع نسا طويل، تبارك الله عليك. السلام عليكم. البساتين والجريمه البشعه. بغات تهضر؟ اجي اجي غير اجي، ماشي مشكل، اجي. بغيتي تهضري؟ حنا live، غير باش تعرفي راكي على المشكل. مرحبا بك. كيدوزوا عليا صباح وعشية ووياها، كنشوفهم زعما عادي، ما كنصحابوش انا واش راجله ولا ماشي راجله. حتى اليوم في الصباح مع 9 ونص ديت ولادي المدرسه، حتى كنتوقع هذا الشيء. ما كنتوش متوقعين؟ ما كناش متوقعين حتى شي حاجه. يعني ماشي عكس ما يروج ويقال انهم ديما مدابزين، ديما والو، ما مخاصمين. كنسمعوا حتى حاجه. انا يوميا هنا خياطة حتى الماكينه، ما كنسمعش، كنبقى حتى ل 11 الليل هنا، كدوز عليا هي وياه دايزين الدار. كتكون غادا هي وياه جاية. هي وياه عادي، كنبقى حتى ل 11 الليل هنايا دايزين. اليوم في الصباح 9 ونص ديت ولادي المدرسه، كنصيب شي حاجة لا يعقل، فجاة ما شاء الله. ما عرفتوش شنو؟ ما عرفناش شنو كاين وما سمعناش شنو كاين. دابا الان ما عرفناش كاين، داكشي كيعلم به الله بيناتهم. وهما قلتي لي انت كل صباح كتكوني هنايا؟ العشية. في العشيه. انا من العصر لور انا هنا، كيدوزوا عليا ال 11، 9، المغرب. دائما دايزه عليا هي وياه. هي وياه. هي وياه دايزين. الراجل داخلين. ومراته داخلين. الراجل ومراته داخلين وخارجين، كنشوفوهم. اليوم انا قلت لك حتى اليوم في الصباح كنتوقعوا هذا الشيء. لا واخا. إله انت إلا من ساكنة البساتين؟ انا من ساكنة ما حقيقة ما يقال ويشاع انه بساتين فيه الاجرام، فيه المجرمين؟ كاينش، ما كاينش هادشي. انا كنبقى هنايا، قلت لك حتى ل 11 الليل، ليلة العيد بت هنايا، ما كاينش هادشي. غير مجرد ما كلام. كاينش هادشي، ما دائما كاينش. كيما كيوقع شي خلاف لا، ما في كاينش. هذا تيقول لك لا. هاد السيدة ماشي، واخا هي كتسكن هنا، هو السيد المرحوم الله يرحمه هو ولد العرجه وهي بنت شي دوار اخر، ماشي من تماره. ماشي ما يجي. ماشي من تمارة. هما من الصخيرات اصلا، ماشي ديال وديال تماره. يعني ماشي أنا. من الناس اللي جاو من تماره. هي جاية من الصخيرات، هي من الصخيرات وهو من دوار العرجه، كلهم من الصخيرات. ولكن حنا اصلا ولاد تماره، كنبقى هنا قلت لك حتى ل 11 الليل انا وليداتي، ما كنتاداوش، ما كاينش الاجرام. ما كاينش اللي شي حاجه، ما كايناش، كاينش اللي وحنا كيأذي. كنشوفوا رجال الدرك ما شاء الله، دوريات الدرك الملكي. الدرك الملكي ما شاء الله، راه ما الدورية ديالهم راه ما واقفاش. غاديين جايين. كدور صافي ثلاثة المرات اربعة من العشاء حتى ل 11 الليل وهما كيدوروا، شي حاجة ما كايناش. شحال من عام وانت كتشوفي جواد هنايا؟ انا ملي هما يلا سكنوا. يلا. هما يلا سكنوا، هما راه يلا داك سكنوا. الوليد، عافاك وليدي. هما غير مؤخرا دابا شي شهر كنشوفها هي وياها داخلين خارجين غاديين جايين، ما كاين حتى شي حاجه. عمرنا زعما ما نقول لك شفت شي حاجة في الزنقة كيدابزوا ولا مشدين في الزنقة ولا gendarmes جاو عندهم، والو. انا يوميا هنايا في الجوقيه. ملي سمعتي وقوع الجريمة ما عرفتي شنو ولا سمعتي شنو، علاش، شنو وقع؟ لان ما سمعت، سمعت امها، انا جايبه ولا جاية ديت ولادي المدرسة وراجعه، كنسمع امها كتغوت تقول بنتي قتلاتو، بنتي قتلاتو. الام ديالها كتقول بنتي ديالها. قتلاتو. بنتي جاية مسكينه هنايا، تبعناها كنصيبوا l'ambulance. واقفين كيتسناو، حنا زدنا كنتسناو حتى تسمعنا شي حاجة اللي ما كتسمعش. انا دابا باقا ما دخلتش ليا العقل. ما تقبلتيهاش. حيت انا يوميا وانا هنا. يعني كتشوفيهم غاديين جايين. بنادم عاش، بنادم غادي جاي عليك، ما كت ولا اله الا الله محمد رسول الله. كنتمنى والله الله يرحمه ويوسع عليه. والله حتى هي دارت هذا الشيء، الله اعلم بينها وبينه، الله اعلم، والقانون كاين. واش غنقول لك، لا اله الا الله محمد رسول. اذا هذه كانت شهادة ديال احدى الساكنات في البساتين، هذا الحي اللي ما خلاو ما قالوا على هذا الحي. لا. انت من الجيران ديال جواد؟ حنا من الجيران اختي، وكي قالت لك هاد السيدة هاني كيدوز هو وياها والحس ديالهم ما كيتسمعش، فهمتي؟ ولو حتى في العمارة كيكونوا ما كنسمعوش الحس ديالهم. إيش الصباح كي قالت لك كنسمع الوالدة ديالو جاية كتغوت واك واك بنتي، نيت انا كنت نعس. الام ديالها هي؟ اه، حتى من جات عندي البنية ديك 3 الغواش، قالت لي راه واحد السيدة راه ساكنة مع الوالدة ديالي، قالت لي بان راه قتلت راجل. قلت لها شكون؟ قالت لي يعني انا ما تصدقش، هما دايزين كيبان لك جايين ديما بحال مفاهمين. كنتلاقى بهم انا بعض المرات هنا، السلام، كيطلعوا الساكنة الناس ديالهم. كيحسب لهم راهم راجل هو ومرته عايشين هنايا. واش انا كيسحب لي راجل هو ومرتو. حتى اليوم اسفل انا قال لك راه هو مطلق مرتو، فهمتي؟ الهضرة اللي كتروج. ودابا العلم لله، دابا الهضرة اللي كتروج كيقول لك بانه هو، فهمتي، تيقول لك هو كانت عنده المراة، مطلق المراة. مطلق الزوجة ديالو. وهذه العشيقه ديالو. العشيقة فهمتي؟ ديالو. قال لك وقع خلاف بيناتهم. هما ملي كيكونوا جايين يعني كيبان لك بحال جوج ديال الازواج مفاهمين. بحال هو مرته داخلين، نعم. كيجيو كنتلاقى بهم مرة مرة هنا في الباب ديال العمارة ديال الوالده، السلام السلام، كيطلعوا، ولو كيطلعوا العمارة ما كتسمعش الحس ديالهم. الهضرة اللي كتروج بان كاين الاجرام والاحسن مقطوع، الهضرة اللي كتروج بان كاين الاجرام، ما كاينش الاجرام. كيجيو رجال الدرك الملكي خدامين، فهمتي؟ انا كنتواجد في الحي اللي ارتكبت فيه الجريمه، هذا هو الحي. البساتين الذي روع الساكنة، او الجريمة التي وقعت فيه روعت الساكنة. هذاك هو المنزل اللي في الطبق الثالث اللي مات فيه. اذا كتشاهدوا معنا الشقة اللي توفى فيها جواد رفقه العشيقه ديالو.